السلام عليكم البنات والولاد الرجال العائلات كلشي. اليوم بغيت نقدم لكم سوشي لاول مره غادي نحضرو، جامي د لافي جربتو لا بروميير فوا، دونك قلت نشاركو معكم. المهم اول حاجه بديت بها هو الروز. شريت هذا ديال السوشي، سلقته، درت القياس اللي مكتوبه فيه، ما قلتش نسيت روق لهاد الماء. المهم انا درت 750 مليلتر ديال الماء في نص كيلو ديال، هي فين مكتوبه 700 مليلتر في نص كيلو ديال الرز. شريت انا 2 خنيشات، كيلو مقسوم على 2 خنيشات. المهم سلقته وخليته شويه فازق نشف ولا بهذه الطريقه هذه. المهم ثاني حاجه بديت بها الخيار، قطعته بهذه الطريقه هذه رقيقه، والافوكا حتى هي قطعتها على هذا الشكل هذا، كلشي طويل. خديت لي كروفيت هما شريتهم، والقمرون ولا الكروفيت شديته نقيته قطعته على هذا الشكل هذا غير للتزيين. وخديت المهم بالنسبه للقلب ديال السوشي كيكون فيه هاد السومي ولا الكراب، وخديت اوسي الصومو ولا السلامي بالعربيه، خديته حتى هو غادي نزين به. هذا الصومي في الصومو فيمي لا حلقي ضرني البرد وكندخل ونخرج في الهضره. المهم تديوش عليا اليوم. وخديت الورق هذا الفاي ديال الروز، الورقه ديال الروز باش كيديروا السوشي سوشي. المهم هضرتي اليوم داخله خارجه فيها، قسمتها على جوج، هي راه كتكون على هذا الشكل هذا وانا قسمتها على جوج. المهم البارح شفت مول المغازه واحد كيصاوبوا، طلبت منه انه يوريني وراني شويه. المهم غادي نشاركو معكم، عجبكم خليوها في التعاليق، ما عجبكمش خليوها في التعاليق. وبالنسبه للقمرون اللي بغى يشوف الطريقه باش نقيته وقطعته يخليها لي في لي كومونتير، انا غادي نوريه. المهم دابا غادي نمروا وبالنسبه للتزيين البنات درت شويه ديال السمسم محمر، الجنجلان بالعربيه، والبصله ديال الشينوا. خديت البصله بالنسبه ديال السوشي حتى هي البصله يابسه هي عادي. المهم دابا غنمروا للمرحله الثانيه. المهم بنات بالنسبه لهاد الورقه هذه سميتها لا في دو نوري، هي فين مكتوبه في دو نوري، هي راه مصنوعه من الروز اصلا. المهم غادي نوريكم كيفاش كندير، نقطعها على جوج. كناخذ هذه وكنقسمها على جوج نيشان كيما هكا بالمقص، احسن بالمقص باش كتجي ساهله في التقطيع. المهم هكا انا غنستمر نقطعها كامله ونرجع معها. انا صوبت واحد جربته، قلت غنشوف بعدا واش يصدق معايا. انا درتو زينتو بالسمسم بالزنجلان. دابا غادي نوريكم الطريقه باش تشوفوا كيفاش غنديرو. تكون عندكم زلافه د الماء حداكم، حيت هاد الروز كيلصق بزاف في اليدين، باش يجيكم ساهل دائما ديروا واحد زلافه د الماء باش تمشيوه بسهوله، ما كيجيكمش صعيب. انا دابا غادي نمشيه كامل على هاد نبرك بيدي باش يتمسك. هكذا بعد كنقلبوها حتى نمسكو مزيان بعدا حتى كيلصق مباشره. كنقلبو هكذا، كنديرو شويه ديال الخيار هكذا. عرفتي الثمن ديال هاد السوشي ديال الكرون شرينا حنايا تقريبا عليه بالفلوس المغربيه 9000 ريال هنايا، وهنايا 45 اورو باش شرينا 45 اورو. فوالا البنات المهم كنقلبو هادي هنا. شنو اسمحوا لي خصني نزيد يدي دابا باش الرز ميتمسكش. هنا نلويها الطريقه. المهم كاينه واحد القسم، واحد الحاجه ديال القصب ديالهم نسيت ما شريتهاش سبيسيال باش كيجمعوها، انا ما عنديش، فاضطريت غسلت هذه ديال الطبله وكنجمع بها بهذه الطريقه هذه. المهم ديبانيت بها حيت انا اصلا ما شريتهاش. من بعد كنفز يدي مزيان
كنثبت الروز مزيان بهذه الطريقه وكنبدا نقطع. هنا غادي نوريكم الطريقه ديال التقطيع. ندوزو لمرحله التقطيع. البنات دائما الموس يكون فازك، يكون ماضي، تهبطوه بشويه تقطعوا داك الورق ديال الروز. الحجم يكون قد. دابا شتي الموس بدا يلصق، خصني نغسلو دائما بهذه الطريقه ونخليه فازك هو ويدي ديالو باش كيجيني ساهل في التقطيع. شفتوا من بعد كناخذ البنات حيت باقي مقطعش ديال الطروح كيخسر القضيه. كنقادو مزيان، كل اليدين فازقين تيخطو كيسهلوا العمليه ديال المهم بنات. هنا درت البصله كتلصقش خصكم تحاولوا تضغطوا عليها. هذه البصله اليابسه اللي كيزوقوا بها السوشي. المهم وهنا زوقت بالسمسم كما كتشوفوا. المهم انا اول مره كندير السوشي البنات في حياتي، جامي درته. جو كخوا غينجح ان شاء الله معايا، علاش لا، وقبلوا عليا. غادي نستمر نزوق هادو اللي باقيين ونرجع نوريكم النتيجه. ومازال معايا مازال شكل اخرين غنوريهم لكم الكروفيت والصومون. بنات انا فزكت يدي مزيان باش الروز ما يلصق لياش في يدي. كناخذوه غنوريكم وحده اخرى كيفاش غندير له. بعد غادي نوريكم عاوتاني ديال لي كروفيت. يعني كنتبلو مزيان الروز كما كتشوفوا بصبعكم باش يلصق على الورق ديال البحر، ماشي الورق ديال الروز. سمحوا لي ملي شفت مزيان بقيتو ديال البحر سميتو لي زانغل. هادشي هو سميتو لي زالك. لي زانغ شنو هو؟ واحد الشجره واحد هو هادشي اللي خضر اللي في البحر اللي ورقه خضراء. هانتوما البنات كيجي مع تبلوه مزيان. هنا درت لي كراب البنات ونزيد شويه ديال الخيار. كتشوفوا ساهل الصراحه ولكن الثمن خيالي. لافوكا كاع الحاجه اللي ما كيبغيوش الولاد ياكلوها كياكلوها في هذا الصوص كيبغيوها. لافوكا كثرت نزيد شويه البنات باش نجمعو بسهوله. كنديرو هنا نبرك مزيان ندور المرحله الثانيه. واخا الروز يطيح جمعوه. ما كتكون التجربه الاولى راه ماشي مشكل. دائما يديكم في الماء باش الروز ما كيعذبكمش في الجميع. ضغطوا عليه مزيان من الجوانب حتى كيعطيكم لا فورم اللي بغيتو. بخي كناخذ كنوجدكم السكين يكون فازج ومغسول. اليدين حتى هما فازجين وصافي. كتستمروا كتقطعوه بهذا الشكل. تاخذوا الحجم اللي بغيتو. باش الموس ما كيخسر لكمش السوشي. كتاخذوه هكا بطريقه تقدوه مزيان. تبداو تحطو في المول اللي نتوما كتوجدوه. صافي المهم غنستمر هكا ومن بعد غنرجع نوريكم ديال لي كروفيت وديال الصالمون. الصالمون هو الصومون. المهم بنات دابا غنوريكم الشكل بحال كنعمروه من الداخل غير بالروز وبالخيار وبالافوكا وبلا سورني ولا الكرام. ومن بعد غادي نزينو بالكروفيت ولا الصومون. المهم غادي نوريكم دابا ساهل. راكم شفتوا كيفاش درت. وانا نخليكم معايا باش تعرفوا. حتى كنعمر هذه بالروز مزيان من الجناب وكلشي. تبتو مزيان نلصق في الورقه. كنلصق
ونقلبها كندير فيها شويه ديال الخيار لافوكا الصومي ديال الخضر كنقلبو مزيان. الزعفران اللي وجدت فيها الماء كنبدا نسقع هادو مزيان، ندخلهم مزيان بصبعاني نبدا نتبل الرز مزيان بالشكل التالي حتى كيلصق. المهم غادي نكمل ونرجع نوريكم كيفاش كنزينو بالشكل التالي. البنت نديرو له واحد هكا حيت انا قطعتهم صغار بلي كروفيت بالشكل التالي. هذا الشكل الثاني ديال الكروفيت. البنات غادي نوريكم ديال الصومون كنشدو الصومون فيني شي طرف يكون مزيون كبير ثاني نقسموه على جوج نديرو هنا فوق بهذا الشكل هكا. اللي كيعجبو الصومون كاين اللي ما كيعجبوش. فوالا هذا الشكل الثاني ديال لو صومون كيجي بحال هكذا. صافي انا نوريكم الباقي. نسيت البنات ما قلت لكمش هذه الصوجه تقدروا تاكلوا، يعني كديروا الصوجه حلوه ولا الصوجه مالحه. بالنسبه لي انا عندي الصوجه مالحه، كتبقاو تهزوا بهاد العويدات اللي كيعرف ياكل بهم كباب اللحم ما كيعرفش يخدم سبعانو، كتهزوا كتغمسوا فيها وتاكلوا بالصحه والراحه وكنتمنى يعجبكم ان شاء الله. ولا البنات هذه النهايه البنات وكلشي كاع اللي كيتفرج فيا مرحبا بكم. هذا هو السوشي ديالنا اليوم. ونسيت نزيدكم واحد المعلومه البنات، الا بغيتو تزينوا سي اللي كيبغي الحرور علاش لا لا بودغ الغبره ديال الحرور ديروها في بلاصه الزنجلان ولا البصله المقليه ناشفه ديال الجابون ولا شينوا باش كيصاوبوها ما عرفتش. وبالنسبه لهنا درت الصومون مع الكروفيت ولا الكاميرون هذا السالمون بالعربيه. دونك انا اكتفيت بهذا الشيء اللي عندي، ما درتش الحرور نسيت درت لكم شي واحد الحرور باش نوريه لكم. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال السوشي ديالنا. الى عجبكم البنات ما تنساوش تخليوه لي في التعاليق، بغيت بزاف ديال الجيم واللي ما مشاركش في القناه مرحبا به يدخل يابونيني ويضغط على الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالي. فوالا كنتمنى يعجبكم. شكرا وباي باي.